سلام، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت وياكم فيديو جديد من قناة العراقي بتركيا. اليوم جولة ببازار السبت. طبعا تاريخ اليوم 5/11/2022. سعر صرف الدولار اليوم كل 100 دولار تساوي 1865 ليرة. خلينا نشوفكم الاسعار. طبعا انا دا اصور يعني بازار الجمعة البارحة صورت، واليوم بازار السبت هم راح اصوره. متقصد اسوي هيجي، مو يعني ما عندي محتوى اقدمه او فد شيء. ان شاء الله انا ضام لكم فيديوهات زينة، بس دا اشوفكم الفرق بين الاسعار ببازار البازار الثاني. يعني مثلا بازار الجمعة يختلف عن بازار السبت. هسه نشوفكم الاسعار وانتم شوفوا بعينكم الفرق. انا من دا اشوفكم الاسعار اللي موجودة هنا بالبازارات، دا اشوف كل واحد يعني يقارن الاسعار بين دولته وبين موجودة اللي هنا بتركيا. انتوا ضربوها بالدولار، هذا شلون هورن هذا، وانتوا ضربوها بالدولار وهذا وشوفوا ايش قد تطلع. انا اشوفكم بس بالليره، 18 ليرة تصير دولار، 1 دولار. هسه اشوفكم الاسعار وانتوا قسموها وشوفوا. خليكم ويا الفيديو. هاي هنا البتيته 6 كيلوات ب50 ليرة. هاي هنا 4 ب50، شوية اكبر تصير. هذا هنا الخس على 7 ليرات. على 7 ليرات الواحد. هاي هنا الطماطة على 18 ليرة سعرها. هاي الطماطة يعني بدولار. هاي هنا العنب على 10 ليرات. هذا هم على 10 ليرات. 15. هاي هنا الافطار على 30 ليرة سعر الكيلو. الموز 18. هاي هنا اللهانة على 10 ليرات الوحدة. هاي هنا الجزر 3 ب10. هاي هنا السمك كيلو 35 و30. على 35 ليرة، بس كبار زينات ذني. هاي هنا البرتقال على 15 ليرة. هذا اللالينقة على 6.5. فلفل 15، خيار 13. هاي طماطم 17 ليرة سعرها. ليمونة 15 ليرة. هاي هنا البروكلي على 20 ليرة. قرنابيط 17. هذا هنا الخيار على 25 ليرة. جزر 7. هاي 8 ذني. هذا الشوندر وهذا الشلغم هم ب10. هاي كلها على 10، ماكو أغلى من 10، بس هذا الفلفل 25. هاي هنا الباذنجان 7 ليرات. هاي هنا الكستان على 30 وهذا 40. هذا الجوز على 50 ليرة. هاي هنا الخضرة 3 قطع ب10 ليرات. هاي حلبة ما اعرف شو اسمها. طبعا هاي البارحة كنت ببازار الجمعة، شفت واحد يبيع اكل. جيت هسه ببازار السبت، ذاك بدت هاي بالمجدية نفسه بالمطعم دا يبيع هنا. لاني على 5. هاي هنا العذرة 6 ب20 ليرة. وهاي هنا 5 ب20، بس كلش يعني كلش زينة. هاي ما شفت من عندها بكل مكان، يعني تعصر بقى الطق يطلع مي منها، هيك زينة. هاي هنا الخيار 13 ليرة، وهاي الطماطم الكرزية 18 ليرة. هذا الفلفل همين ب18. لالينجي 6. هاي هنا البتيتة على 5 ليرات، الكيلو ب5، لين شوية صغار. هاي 2 كيلو. هاي هنا ب7.5، شوية كبيرة. طبعا هاي هنا اللهانة كبيرة شوية على 12 ليرة، وهاي بصفها أصغر ب10 ليرات، بس هاي زينة. هاي هنا السفرجل على 8 ليرات، رمان على 8. هاي هنا بيض العرب ما عرب. طبعا الطماطم رجعت صعدت، صارت الكيلو ب20. طبعا هاي هنا قبل بقى المسواك كلش معاد، وانا من ما اريد اطول بالفيديو. شفتوا الاسعار هنا، بس الطماطم بيها صعود شوية والباقي كله مسواك طبيعي سعره. هسه راح نرجع بعد. طبعا هسه الساعة 3 تقريبا بلشت العالم تزداد لان الاسعار بدأت تنزل. احنا كملنا الفيديو، شفتوا الاسعار انتو بعد، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله عجبكم، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ويوصلكم كل جديد. انتظرونا فيديوهات جديدة من قناة العراق بتركيا. مع السلامة.